الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 23 من مايو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات زابوروجي بوكروفسك وخاركيف، فيما كانت القوات الأوكرانية تضغط في جبهة دنيبرو. على طول المنطقة تحركت القوات الروسية لتسيطر على بلدة جديدة في جبهة زابوروجي. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من مقاطعة زابوروجي في القطاع الشرقي. فرضت وحدات الجيش الروسي سيطرتها الكاملة على المنطقة هنا عبر وحدات من الفوج 394 مع تشكيلات أخرى من الجيش الروسي. تقدم الجيش الروسي بالأمس كما لاحظتم، سيطر وثبت مناطق سيطرته في هذا الاتجاه، وكان قد اشتبك مع القوات الأوكرانية الموجودة في باقي هذه البلدة، حيث كان الأوكران قد تركوا أعدادا صغيرة من القوات لإعاقة التقدم الروسي أكثر وتأمين انسحاب المجموعات الأوكرانية خارج البلدة. ومع ساعات الصباح انتهى تأمين كامل البلدة، وكان التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما قلنا تقدم بعمق 2.31 كيلومتر وبعرض الكيلومتر تقريبا. العمليات في هذا الاتجاه والسيطرة على فيرخنيا تيرسا أمر هام للغاية. هي بلدة ستفتح مجالا للجيش الروسي للتقدم أكثر نحو الأمام، نحو الجهة الغربية، في محاولة للوصول إلى هذا الطريق الهام الذي يعد إحدى خطوط الإمداد للقوات الأوكرانية في اتجاه وسط زابوروجي في هذه المنطقة نحو أوريخيف إن كنتم تلاحظون. هذا هو الذي نتحدث عنه. وبالتالي الحركة اليوم أيضا توفر فرصة للجيش الروسي هذا التقدم للضغط أكثر على المجموعات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة. طبعا الضغط أيضا مستمر لاستكمال السيطرة على بلدة زفيدكوفي، إغلاق هذا الجيب أولا والعمل على إغلاق المنطقة هنا ككل لاحقا. أما فيما يتعلق بالعمليات العسكرية باتجاه هيليابيلسك التي تعد أيضا هامة، تمكن الجيش الروسي من الضغط أكثر في هذه المنطقة ومحيطها. تقدم وسيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري، يمكن قوله تحسين مواقع، تحسين نقاط انتشار. هذا التقدم على كامل هذه المساحة، نتحدث هنا عن منطقة بامتداد 2.43 كيلومتر أي نحو الكيلومترين والنصف، وهنا بعمق 910 أمتار، وفي هذا الاتجاه بعمق 140 مترا. بمعنى آخر تقدم على طول هذه المسافة بعمق نحو أكثر من 3 منازل وأكثر. تحاول القوات الروسية الالتقاء ببعضها البعض والضغط على الوحدات الأوكرانية الموجودة داخل هذه البلدة. طبعا أعود وأنشر لكم يعني خارطة التحصينات كما تلاحظون. الجيش الروسي يحاول إغلاق المدخل الشمالي لهيليابيلسكي، الأوكران يدافعون بقوة. لذلك المعركة يعني ليست سهلة من منزل إلى منزل آخر في محاولة للحصول على مناطق سيطرة إضافية للوصول لنقاط هامة لإغلاق البلدة وفرض نوع من الحصار. وبالتالي هنا يأتي دور الأوكران في الدفاع، ويحاولون قدر الإمكان الاحتفاظ بكل منزل بكل متر ومنع الجيش الروسي من الحصول عليهم. معركة قوية، ولكن دون أن ننسى المعركة لا تزال مستمرة في محيط شريفني بعد أن كان الجيش الروسي قد سيطر عليها في هذا الاتجاه كاملا. نشاهد موجة هجوم للقوات الروسية، فيما لا يزال الأوكران يهاجمون بشكل واسع باتجاه مالاتوكماشكا. وكذلك الأمر المعركة في القطاع الغربي مفتوحة دون توقف في كافة الجبهات التي أشير إليها هنا الآن. أما على صعيد العمليات في مقاطعة دنيبرو، فهنا الجيش الأوكراني كان قد ضغط بقوة، شن هجوما واسعا في هذا الاتجاه. تمكن في هذا الهجوم من السيطرة على كامل هذه المساحة أمامكم باللون الأزرق. عمق التقدم للقوات الأوكرانية بلغ 2.82 كيلومتر أي نحو 3 كيلومترات بعرض 1.39 كيلومترا. الضغط الأوكراني هنا هدفه أولا قطع الهجوم الروسي باتجاه ستيبوفي، أي كان محاولة منع الجيش الروسي من شن هجمات نحو ستيبوفي، محاولة استعادة السيطرة عليها والاختراق أكثر باتجاه بيريزوفي. هناك هجوم كبير نحو هذه المنطقة، وكما تلاحظون دخلوا إلى الجهة الشرقية من كالينيفسكي وسيطروا عليها. وبالتالي هناك هذا يعتبر نوع ما هجوم مضاد، حيث كانت المبادرة بيد القوات الروسية في مهاجمة هذه المنطقة هنا، والأوكران كانوا يهاجمون هنا. تحولت المسألة إلى نوع ما
هجوم أوكراني يكون قول تحركوا أكثر نحو الغرب وهاجموا وسيطروا في المنطقة. هذا العمليات لا تزال مستمرة، كل من الطرفين يضغط بشكل كبير. هذه الجبهة مرتبطة تلقائيا بمقاطعة زابوروجي لأخذ العلم، يعني على طول المنطقة هناك خط اشتباك واضح بين الروس والأوكران في كامل هذا الاتجاه، ومنه إلى الشمال مرتبط بجنوب دونيتسك الذي لا يزال يشهد اشتباكات. أما في بوكروفسك فكانت الوحدات الروسية قد وسعت سيطرتها في محيط فاسيليفكا. نتحدث هنا عن الجبهة وليس المدينة. في محيط فاسيليفكا تقدم الجيش الروسي فارضا سيطرته على هذه المنطقة هنا باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومتر بعرض 870 مترا في هذه المنطقة. العمليات لا تزال مستمرة، الضغط الروسي متواصل في محاولة ربما لتكون هناك نوع من عملية الالتفاف أو التقدم أكثر نحو العمق، تحديدا هنا باتجاه هذه المنطقة التي تعد معقل للقوات الأوكرانية بشكل كبير. بلدات قريبة من بعضها، بلدات تعد مركز إن أمكن القول لوجود القوات الأوكرانية باتجاه الجبهة القريبة في اتجاه رودينسكي وبيليتسكي، ومنها يتم توزيع القوات، وبالتالي يعني بات أمرا معروفا. العمليات لا تزال مستمرة ولكن دون يعني أي تطورات إضافية سوى فقط التقدم في هذا الاتجاه. أما على صعيد العمليات الروسية في جبهة خاركيف، تحرك الجيش الروسي يعني مواصلا تقدمه في محيط كاريشني، وبعد السيطرة على كاريشني كما شاهدتم كان الجيش الروسي قد تقدم ليفرض سيطرته نحو الجهة الغربية على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. التقدم هنا كان بعمق 960 مترا بامتداد 1.59 كيلومترا. القوات الروسية لا تزال تتحرك على طول الطريق الرئيسي كما أشرت لكم حين سيطر الجيش الروسي على كاريشني على طول المنطقة هنا ومحاذاة النهر. يحاولون ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض والتقدم أكثر نحو الأمام، وكذلك محاولة تقدم مع الجهة الغربية للنهر. ولكن في نفس الوقت تشهد الجبهات معركة قوية جدا في محيط مالافوفشا وأخريميفكا وفي محيط شايكيفكا، مع عمليات قوية جدا للقوات الأوكرانية باتجاه فيلشا وكامل هذه المساحة. الأوكران يهاجمون بقوة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات سومي كان هناك أيضا تطور لافت، حيث الوحدات الروسية تقترب أكثر وسيطرت على هذا الطريق، وصلت إلى هذا الطريق الذي يشكل طريق إمداد للقوات الأوكرانية على طول المنطقة هنا. تلاحظون التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري. انطلقت الوحدات الروسية من مالا كورشاكيفكا، ومن كورشاكيفكا بعمق 1.78 كيلومتر بعرض 1.82 كيلومتر، وفرضت سيطرتها في هذه المنطقة. هذا أمر هام بالنسبة للجيش الروسي لقطع الإمدادات عن القوات الأوكرانية على طول هذا الطريق الرئيسي كما تلاحظون. ثم لاحقا يمر بمنطقة الغابات، يعني عليهم الرهان على مناطق خطوط إمداد أخرى موجودة في الغابات، وبالتالي علينا الانتظار. هناك أيضا أمر هام يجب معرفته. منذ يومين والقوات الأوكرانية تشن هجوما مضادا واسعا في هذه المنطقة هنا، حيث أشير لكم تضغط القوات الأوكرانية بشكل كبير، ومن دروبيشيف أيضا تضغط القوات الأوكرانية في محاولة لعزل كامل هذه المنطقة. يعني هناك محاولة أوكرانية لقطع المنطقة هنا والسيطرة عليها، فتصبح كامل السيطرة الروسية هنا بدون إمداد، وبالتالي هناك معركة قوية جدا، حيث يحاول الجيش الروسي قدر الإمكان التصدي لهذه الهجمات الأوكرانية في المنطقة هنا. وفي اتجاه دروبيشيف هناك محاولات للتصدي لهذه العمليات. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. أعود وأطلب من حضرتكم دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وشاهدوها لتستفيدوا منها بشكل كامل. شاهدوها جميعا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.